هنالك تصالح، ربما تمازج وربما تزاوج بين الآلات والموسيقى الشرقية والغربية في موسيقى هذا الشاب الفنان المصري وصاحب فرقة الجذور الأستاذ منير الوسيمي. أهلا وسهلا. أهلا. هل يا ترى الوسيمي من وسامة؟ من أوسيم من مصر. هذا هو الاسم الفني والاسم الأصلي أيضا؟ لا، الاسم الأصلي منير الوسيمي جيزة. كيف أخيت الموسيقى الشرقية والموسيقى الغربية في موسيقاك؟ وكل جيل الشباب. أجبت على سؤالين بسؤال واحد، وأسماء التي قلتها أخذت منك ألحان كثيرة. بالنسبة لك أستاذ منير، أولا وأخيرا، أي اتجاه تأخذ؟ الموسيقى السيمفونية أم الموسيقى المصرية الشعبية؟ استعد لكي تقدم لنا مطاب من ألحانك، والألحان المعروفة أيضا على البيانو، لأن البيانو موجود أمامنا رغم أنه غير مجهز ومكيف، وسوف نستمع إلى مقطوعة موسيقية، ربما مقطوعة معروفة. تفضل. ربما مقطوعة من ألحانك أيضا، وربما التي نلت عليها الجائزة. شكرا. هل تعرف من الذي قال بأن الموسيقى تعلو حكمة الحكيم وفلسفة الفيلسوف؟ لا، مش لازم أنا كعيب فيه، إنما هو الموسيقار العظيم بيتهوفن الذي قال هذا الكلام، فهذا صحيح؟ الموسيقى عندي أنا حب وحياة وحضارة، وهي قبل كل شيء. إذا بالنسبة لك كل حاجة بالنسبة لي الموسيقى طبعا. توقف أيضا مع سؤال، يا ترى لو سألنا رأيك في الأستاذ أحمد غانم؟ المونولوجيست أحمد غانم. أيوه. نعم. الحقيقة أنا مش مبسوط من المونولوجات اللي من دلوقتي. يعني أنت تفضله كمطرب مغني، لأنه حاليا يمثل ويغني أيضا. المونولوج أساسا في أزمة، بعيدا عن أحمد غانم وعن أي أحد تاني بيقول مونولوجات. ماذا تقصد بأي مونولوج؟ وما هو المونولوج أولا؟ هو نقد للحالة. المونولوج هو نقد للحياة الاجتماعية بشكل يوصل لراجل الشارع. أيوه. بشكل بسيط جدا. يعني بالنسبة لك الأستاذ أحمد غانم ما وصلش المونولوج؟ لا، مش الأستاذ أحمد غانم كالأستاذ أحمد غانم، المونولوج حاليا في أزمة. لنعود إلى صلب الموضوع ونطرح سؤال عن الفنانة الشابة الجميلة صوتا وصورة أيضا التي تتحمس لها، إيفا. من هي إيفا؟ إيفا صوت جديد. إيفا في الواقع عدد كبير من الجمهور اللي بيعرفك من خلال تمثيل أكثر من الصوت، ولكن حاليا درستي وتوجهتي إلى الغناء. أي نوع من الغناء، وكيف انطلقتي أو اخترتي بعد تمثيل الغناء؟ لا، الحقيقة هو العكس، البداية بالنسبة لي غناء، يعني مش ممثل. أيوه. إذا مغنية، رقص الباليه أيضا، ربما نقدر نسميك راقصة أو مؤدية لرقصات معينة، ثم ممثلة. وأهم البطولات اللي قمت فيها على الشاشة والمسرحيات أيضا. إذا اللي يميزك بالنسبة للغناء أي أغنية، واللي يميزك بالنسبة للتمثيل أي مسرحية أو تمثيلية على الشاشة الصغيرة أو الكبيرة؟ قلت لحضرتك بالنسبة للتمثيل اللي ميزني مسلسل فيه حاجة غلط، يعني طبعا قبل كده يعني كنت ماشية ستيب باي ستيب، يعني بعد في حاجة غلط كانت ممثلة فقط؟ كنت ممثلة فقط؟ ممثلة فقط، وكان دور غريب شوية، كنت عاملة دور أمريكانية. منير الوسيمي. لحنين الأستاذ منير؟ لا، سواق التاكسي مش الأستاذ منير، إعجاب للأستاذ منير الوسيمي. طيب أستاذ منير، كيف تحكم على صوت إيفا، وما يسمى هذا النوع من غناء إيفا؟ وإيفا، بمن تأثرت من الأصوات؟ من مثلك الأعلى بالنسبة لصوت نسائي في الوطن العربي؟ في الوطن العربي طبعا فيروز. طيب، تكلمت منذ لحظات عن الكلاكيت، والكلاكيت هو فن أيضا أصيل وموجود منذ بداية السينما تقريبا. وهل لنا أن نأخذ فكرة عن رقص الكلاكيت؟ شكرا إيفا. ماذا تعلمت من درس الأصوات؟ لأنك دخلت الكونسرفاتوار، المعهد الموسيقي. كلية التربية الموسيقية جامعة حلوان. أيوة. هي 5 سنين بعد ثانوية عامة. هي بعزف البيانو أيضا طبعا؟ بعزف بيانو طبعا. يرجع على زي ما كل فنان مش لازم يجب أن يتجدد دائما.
بالتاكيد. طيب أستاذ منير، لو توقفنا أيضا عند السؤال حول الأصوات التي أمتعتنا جدا، مثلا صوت الفنانة القديرة هدى سلطان. إيه رأيك بصوت هدى سلطان؟ ونسأل رأيك لأنك كموسيقي معاصر حاليا وعصري مودرن. هدى سلطان أمتعتنا في الأيام اللي فاتت بحالها، ولا زالت تمتعنا في التمثيل مع إنها ابتعدت شوية عن الغنى، إنما هدى سلطان صوت دافي. طيب أخيرا، توجيهك للفنانة صاحبة الدم الخفيف أيضا والأغنيات الخفيفة إيوة، إيه توجيهك؟ توجيهي لإيفا إن هي يعني طبعا على طول تحاول تتطور دائما. غير مخيفة، محبوبة من الصغار والكبار. سوف نحاول أن نتعرف عليها أكثر هذا المساء. هل هي أيضا فنانة في حياتها الاجتماعية كما هي فنانة على المسرح؟ هل هي إنسانة في المجتمع كما هي إنسانة أو إحدى أكبر السيدات، سيدات المسرح العربي؟ عرفتموها، إنها الفنانة العملاقة السيدة سميحة أيوب. سيدة سميحة أيوب، الكل يعرف شخصيتك القوية على المسرح، وهل يا ترى أيضا قوة صوتك هي إحدى مميزات الأدوار القوية اللي بتاخديها؟ الحقيقة ان في ناس صوتهم اقوياء كتير لكن ما هماش ممثلين. طبعا الفنان بصمة لا تقلد، كل فنان له شخصية معينة، ولكن يا ترى لو شبهتك بإحدى الفنانات الفرنسيات المعروفات، فنانة عالمية أيضا، ميشيل مورغون، هل تعرفيها؟ وشو بكون تعليقك على التشبيه؟ اولا التشبيه ده يسعدني. أيضا هل هي دموع سميحة أيوب سهلة في الحياة؟ سميحة أو سميحة عثمان أيوب الاسم الأصلي، هي دموع سهلة أيضا؟ الحقيقة بتختلف من موقف لموقف. ولكن لو كان المشهد على المسرح مشهد عنيف جدا أو مشهد قاسي، كلمات قاسية، كيف تبكي؟ لا، لوحدي لوحدي. سؤال آخر أيضا يقال، وهذا القول من المتزوجين وأنا ما زلت أعزب مش دعاية، ولكن يقال بأن الزواج الثاني هو أنجح من الزواج الأول. والله المسألة نسبية، مرة تانية ممكن يتكرر مرة تانية ورابعة وخمسة، مش في ناس بنشوفهم بيفشلوا دايما. وفي حياة سميحة أيوب الكلمة الأخيرة لمن؟ الكلمة الأخيرة للرجل. نعرف بأن المسرح هو طبعا وجه من وجوه الحضارات، وهو صورة من المجتمع. كيف تقيم سميحة أيوب المسرح، ليس المصري فقط، إن المسرح العربي بالإجمال حاليا؟ ماذا تفعل حاليا الفنانة سميحة أيوب؟ نعرف أنه لها استمرار بنجاح في مسرح معين، ونرجو أن يستمر هذا العمل، ولكن نتكلم قليلا عن المسرح الحالي. دلوقتي أنا بعمل مسرحية الوزير العاشق. نتمنى دور دوري ولادة. نلاحظ ونعرف بأن سميحة أيوب تحب الكلمة الحلوة جدا، وتحب الشعر وتلقي الشعر أيضا. أيوة. ولكن قبل الأنتراكت في المسرح أو الاستراحة الموسيقية، نريد أن نسأل من هي أحب الأصوات من الطيور بالنسبة للفنانة سميحة أيوب؟ الحقيقة أنا بحب الكروان.